السلام عليكم، معكم Games Heart Soft في فيديو جديده. واليوم ان شاء الله رانا رايحين نشوفوا كيفاش نبدلوا la puce glitch sur une Xbox 360 Slim. والموديل تاع la carte mère اللي نحن نخدموا فيه يسموه Corona V1. هما كاينين plusieurs cartes mères، يعني كاين اللي الخدمة تاعهم كيف كيف، كاين اللي الخدمة تاعهم تختلف. Bon، هاد الامور نتكلموا عليهم في حلقة اخرى ان شاء الله. Pour le moment قلنا بالنسبة للناس اللي عندهم ال black screen، بالنسبة للناس اللي تحرقت لهم la puce، اللي عندهم مشاكل في ال boot، اللي عندهم مشاكل في la puce تاعهم en général، نشوفوا كيفاش نبدلوها. واللي ما يعرفش يفتح la Xbox ولا، نحط لكم الرابط لتحت في ال description باش تروحوا تشوفوا كيفاش يعني تفتحوا la Xbox تاعكم بطريقة جد سهلة. قلنا هنايا la puce تاعنا نلقاو فيها six fils، en général نلقاو six fils. كاين les puces اللي تمونطاو بكثر، تسمى نلقاو فيهم كثر من six fils، وكاين les puces اللي نلقاو فيهم moins. حنا actuellement نهضروا على ال modèle standard، وهو اللي يرفد لنا six fils في l'installation. وثاني حاجة واحدة اخرى، يعني رانا رايحين نبدلو la puce تاعنا puce كيما هي، يعني تشابه، ما رايحش نديرو واحدة اخرى، رانا رايحين نديرو وحده كما هي. يعني نحو كيما هذا الموديل يسموه X 360، يسموه ال X 360 Ace V3، يعني راح نمونطيو له واحد اخر اللي يسموه ال X 360 Ace V3. Voilà. بالنسبة les puces الاخرين، les autres modèles، نديرو حلقة ان شاء الله ونخصوها spécialement لهذا الشيء بالنسبة les puces وكيفاش المونتاج تاعهم، l'installation، programmation، ainsi de suite. Pour le moment عندنا هذه اللي فيها مشكل، راح نوريكم كيفاش نحيوها ونرومبلاسيوها puce واحدة اخرى بلا ما نديرو ولا شيء، يعني ما ندمبيو، ما نكتبو في ال carte mère تاعنا، ما نديرو حتى modification. Uniquement كي تكون عندنا la puce تاعنا فيها مشكل، يعني نحيوها نبدلوا لها واحدة اخرى جديدة في بلاصتها. والحاجة المليحه في هاد les puces، مثلا في هاد ال Ace V3، الحاجة اللي مليحة فيها يتسمى كي نحطوها في موديل كورونا، يعني هي تجي programmée، تجي بروغرامي وكلشي، يتسمى ماشي لازم علينا باش نبروغراميوها. يعني نحيوها هادي نحطوها، نشعلوا la console تاعنا تشعلنا directement، ما تستحق ما ماشي لازم نبروغراميوها، parce que كاين les puces اللي يجوا ماشي مبروغرامين، ولا مثلا نحطوا puce تاع carte mère فلانيه في carte mère واحدة اخرى، on est obligé نبروغراميوها. Donc هاد الامور اللي صراو généralement في l'installation تاع les puces في des autres cartes mères. حنا actuellement رانا نحطو لكم puce مبروغراميه directement، نحو القديمة نحطو في بلاصتها وحده جديدة. هيا روحوا معنا. Bon، هنايا رانا رايحين نشوفو كيفاش نديسوديو la puce تاعنا قديمة ونسوديو لها وحده جديدة. Bien sûr بالنسبة للناس اللي ما تعرفش ولا ما تشفاش، c'est كيما نقولوا تنومي الخيوط تاعها ولا دير لهم lettre صغيرة ولا باش تشفى. وبالنسبة للناس على بالها تسمى واش راهي دير، ce n'est pas un problème. هنايا parce que قلنا عندنا six points، bon انا نحيهم كامل ونبدا نسودي من جديد، parce que على بالي à peu près les points يجيو. بالنسبة للناس ما تعرفش، باش برك تروبيري les points soudure تاعها ونراهم باش ما يتلفولاش. Généralement حنايا نروبيريوهم ب les codes couleur، mais de temps en temps نخدموهم بكامل couleur وحده، parce que généralement على بالنا على البلايص ديالهم. كما قلنا عندنا GND، عندنا 5 فولت، عندنا ال C، عندنا ال E، عندنا ال F، وعندنا D. يلا نحو القديمة ونمونطي في بلاصتها جديدة ديالنا. Bon، عندنا GND الاول نحيوه. بالنسبة للناس باش تبدل la puce يلزم لها برك fer à souder و l'étain. Voilà، عندنا 5 فولت نحيوه، عندنا C، عندنا ال E، عندنا ال F، وعندنا D. هنايا رانا كملنا نحينا la puce ديالنا، دوكا نروحو نمونطيو لها وحده جديدة في بلاصتها. يلا نبداو. Bon، انا الاول اللي نبدا به، راح نبدا بال D. Voilà، بعد موراها انا نسودي ال F. Voilà ال F، بعد موراها نسودي ال E. حنا كي نروحو نشوفو sur carte mère بين ال E وال F، نلقاو بلي ال E تجي لتحت وال F يجي لفوق. كي نشوفو هنايا les deux fils هادوما بين ال E وال F، كي نشوفو هكذا قدامنا هكذا كيما رانا en face، يعني ال F يجينا لتحت هو اللي يجي في ال point الفوقاني، وال E يجينا موراه وهو ال point اللي يجي تحته. Voilà، على كل حال باينة كي تكونوا تخدموا sur carte mère كلشي يبان لكم. دوكا نزيدو نبلاصيو C، بالنسبة للناس اللي تحب تعاود في ال même modèle، يعني تنحي تمونتي، تسي même تخلي les puces قدامك، تسمى تنحي ال D تمونتي في ال D، تنحي ال E تمونتي في ال E، تنحي ال F تمونتي في ال F، تنحي ال C تمونتي في ال C، تسمى بلا ما تنحيهم ويتخلطوا عليك. وحنا نعرفوا المونتاج تاعهم يعني، mais بالنسبة للناس اللي ما تعرفش وتخاف تخلط لها ولا تنحي تمونتي. هنايا عندنا ال VCC، عندنا 5 فولت، هنايا عندنا ال GND ديالنا هو la masse. والله هنايا رانا نحينا قديمة مونطينا لها واحدة اخرى جديدة. بالنسبة l'installation تاع la puce، تحب تمونطيها هنا، تحب تمونطيها هنا، تحب تمونطيها كيما حبيت يعني. هما généralement حنايا عندنا deux places نمونطيو فيهم، يا في هاد الجهة يا في هاد الجهة. هنايا راح نمونطيها هنايا بهاد الطريقة هكذا، نصبر كيفاش. Généralement حنا نخدمو بهاديك اللصقه كيما نقولوا double face، اللصقه هذيك اللي تلصق من الفوق ومن التحت هي اللي بها باش نقدروا نمونطيو la puce تاعنا بطريقة سهلة، تسهلنا l'installation تاع la puce. هاي كيفاش هكذايا رانا مونطينا la puce تاعنا هنايا بهاد الطريقة. ودوكا نحكمو les fils ديالنا بهاد الطريقة تاني. هكذا كيما رانا نشوفو. و bien sûr كل واحد وكيفاش يخدم من بعد. هكذا بهاد الطريقة كيما رانا نشوفو. ودوكا نروحو نوريكم les points soudure، يعني باش ما تغلطوش، يعني نوريكم les points soudure اللي كاينين في la puce، ونوريكم les points soudure تاع carte mère تاعنا بالنسبة للناس اللي تعاود تسوديهم من الفوق باش نوضحوا لكم اكثر يعني الصورة. كيما رانا نشوفو دوكا la puce تاعنا montée عادي، les points soudure كيما رانا نشوفو فيهم GND 5 فولت C ال E ال F وال D. هنايا رانا نحكو بالنسبة لنفس الموديل تاع la puce تاعنا، يعني الا كانت عندك ال ACE وتحرقت لك تروح تشري قول اعطيني ACE، الا كانت عندك مثلا Matrix كي تروح تشري قول اعطيني Matrix، الا كانت عندك CoolRunner كي تروح تشري قول اعطيني ال CoolRunner، ولا دي معاك الموديل يعني باش يعطولك نفس الموديل تاع la puce اللي تحرقت لك باش ما يكونوش عندك مشاكل في l'installation ولا في ال programmation تاعها. بالنسبة لهذا الموديل هاوليك رانا نشوفوا فيه les points soudure كيفاش راهم مسودين، ودوكا يلاه نروحو نسيوها مع بعض. وكما راكم تلاحظوا دوكا la carte mère تاعنا راهي alimentée، وإلا كان لاحظتوا la puce تاعنا راهي déjà mode stand-by، témoin بال rouge راهو شاعل. يلاه دوك نشعلوها نشوفوا qu'est-ce que ça donne. كما رانا نشوفوا تاني les impulsions كاينين، يحب يقول بلي la puce تاعنا راهي تلونسي le programme RGH، تسمى راهي تمشي عادي 3 4 impulsions. Voilà, et la console تاعنا elle démarre sans aucun problème. Voilà, كيما رانا نسمعو bien sûr ما راناش نشوفو، ما راناش في l'écran، mais la manette تاعنا elle est connectée تمشي عادي. Voilà, normal sans aucun problème. كان معكم Games Hard Soft، ان شاء الله la vidéo تكون عجبتكم ونتلاقاو في فرصة اخرى ان شاء الله. يلا سلام.